السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم على بركة الرحمن راح ندير معكم مازالني توجور في لاباتيسري فرونسيز. حبيت ندير معكم لي ميلفوي، مي قبل ما نبداو نديرو لي ميلفوي لازم نديرو لا بات فويتي، باسكو لا باس تاع لا ميلفوي هي لا بات فويتي. واش نسحق في لا بات فويتي تاعنا؟ نسحق 500 غرام دو فارين، بيان سور هاي مغربله. نحتاج تاني 250 غرام ماء يكون بارد، فريمون بارد، باسكو يعاوننا في العجين. عندي 75 مليلتر تاع الزيت هاوليك. عندي 2 مغارف خل، فوالا. عندنا تاني مغرف صغيره ملح هاوليك، وعندي مغرف كبيره سكر. هذا ما كان نورمالمون، هذا ما كان. دوك نبداو على بركه الله. هاي ليك هنا 500 غرام دو فارين، انا جلي تاميسي. هاي ليك قرصه الملح، فوالا تري بيان. مغرف كبيره تاع السكر، هادو للذوق، للبنه، للاحمرار، لو كروستي تاع لا بات. فوالا عندي 2 مغارف خل، بسم الله. هادو 500 غرام. تحبوا ديروا تاع 1 كيلو دوبليو لي ميزور، باسكو هاد لا بات فايتي نقدروا نخدموها ونحتفظوا بها في الثلاجه. عندي 75 مليلتر تاع الزيت، ولا كاريمون نص كاس تاع الزيت. انا نقيس لكم 75 مليلتر. فوالا تري بيان. نديروه فوالا، بلا ما ننسى نوجد 250 غرام ماء، نعاود يكون بارد. فوالا انا وجدت الماء ديالي ونبدا نخلط. هاكو تشوفوا كيفاش. فوالا درت 500 غرام دو فارين، 75 millilitres d'huile, une petite cuillère de sel, une grande cuillère de sucre, 2 cuillères de vinaigre et 250 grammes ou bien millilitres d'eau. Plutôt, voilà, millilitres d'eau. Voilà, donc نبداو نضيفوا الماء. on rajoute de l'eau petit à petit. Voilà. هاد العجينه ما تجيناش يابسه وما تجيناش نون بلو طريه، باسكو راح تزيد تطرى بالزبده اللي راح نديروها لها. الوغ فيت اتونسيون نديروها طريه بزاف ونعجنوها. فوالا انا راني نعجن فيها وميم طون نقول لكم لي زانغريديون اللي بقاو. بون هادي نسحقوها لاباط، هادي لاباط فويتي. عندي 250 غرام دو مارغارين دو فويتاج. هاي ليك مارغارين لي تورق. كاين انواع كثيره، كاين صالحه، كاين الباريزيان، كاين بلوزيور. نسحقوا لاغاب بيان سور. هاي ليك هادي لاباط. كي نوجدوا لاباط من بعد نروحوا لا كريم. انا نعجن لاباط تاعي ونكمل كميه الماء بيان سور غير بالعقل.
يقدر هذا الماء ما يكفيناش، ويقدر يكفي ويفضل. نروحو بتي بتي، ما نجريوهاش باسكو هادو سي دي ميزور اكزاكت. فوالا انا نعجنها شويه ونخليها تريح ونولي نبعث لكم. بون بعد ما انا درت لاباط تاعي ترتاح، حطيتها تريح، نخدم معكم لا كريم باتيسير. واش نسحقو ريتله تاع حليب، نديروها تغلي. فوالا هايليك 1 لتر، باسكو حنا راح نخدمو بها لا ميلفاي. هكذا نديروها فوق النار، ونجيبو ماعون ونخدمو به باش نخدمو لا كريم باتيسير. بون واش نسحقو فيها؟ نسحقو ريتله تاع حليب، نديرناها على النار، نسحقو 3 حبات بيض كاملين، نسحقو 125 غرام نشا هايليك. نحتاجو كذلك لافاني مغرف كبيره نستعملوها في الاخير، و200 غرام زبده. 100 غرام نستعملوهم كي نكملوا لا كريم تاعنا وجدناها ونحطوها تروبوزي، و100 غرام الثانيه نستعملوها بعد ذلك نخلطوها بالباتر. بون انايا الحليب تاعي راهو يسخن، نكسر البيض ديالي بسم الله. ها هذه سي اون دوزيام ميثود تاع لا كريم باتيسير، درت لكم ديجا وحده ماشي لا ميم ميثود. الاولى خلطت كلش على فوا، هذه راني نخلط اون دو زيتاب. فوالا عندي 200 غرام سكر، نوزنهم دقيقه برك بسم الله. فوالا نوزنو 200 غرام سكر. جيسبر راهو يبان لكم. فوالا انا نعاود باسكو خرج لي لو اوز، انا نحب الغرام. فوالا الغرام نحط، ندير 0 اي عندي 200 غرام. فوالا زيد شويه اب سي بون تري بيان. نديرو له 200 غرام دو sucre et 125 grammes de maïzena. هاي 15. Très bien. فوالا نديروهم كامل هنايا ونخلطو. فوالا كي نخلط هاد لي زانغريديون تاع لا مايزينا نشا والبيض والسكر، نزيدو لهم الحليب ومن بعد نردوهم كامل فوق النار. هذه سي اون دوزيام ميثود. و على فان نزيد هادوك لي 100 غرام دو بور ولا دو مارغارين اي لا فاني. فوالا دوك نستنى الحليب تاعي فريمون يسخن، يكون انا ذوبت شويه داك السكر، ونخلطهم مع بعضهم ونردهم على النار وما نحبسش التحريك سون زاري. فوالا بسم الله. نردو فوق النار يكمل وانا او ميم طون راني نوجد هذه. انا نرد هذه فوق النار. ديك لا كريم باتيسير تاعنا واجده كيما قلت لكم.
نزيدوا لها اون تري بون كويير تاع لا فاني هايديك. على فان باش تقعد ريحه لا فاني باسكو حنايا درناه ا باز دو فاني. فوالا. ونزيدو هادوك لي 100 غرام دو مارغارين ولا دو بور ولا واش عندك، دوكا نديروهم، ولي 100 غرام الاخرين من بعد. فوالا هكذا نخلط معكم. فوالا تذوب هذيك الزبده هذه، تعطي لها لمعان، وتزيد لها في البنه ولا فاني بيان سور لو غو فاني. فوالا حنا ما نخليوهاش هنا في الكاسرونه باش تبرد لنا، لازم نديروها في ان بول ونخليوها تبرد. اون بليس نفيلميوها او كونتاكت باش ما ديرلناش لا كروت. بسم الله. فوالا نحيوها منها هكذا. نكملو ندخلو هذيك الزبده. فوالا نفيلميوها او كونتاكت بيان سور. هكذا ونخليوها بتيه. ودوكا نولو لا بات فويتي تاعنا ريحت هايليك. نحلوها دوك. واش نسحقو باش نخدمو لا بات فويتي؟ هاد لا بات نسحقو هاد لا مارغارين نسحق 250، هادي 500 نسحق لا مواتي. بيان سور نسحق لا فارين، لازم لا فارين، نستعين بلا فارين. نحي هذا ما نسحقوش دوكا. فوالا دير شويه فارينه نحلها ان كاري. فوالا ونسحق الحلال. بسم الله. تبعوا لي الخطوات مليح مليح. فوالا غير نشوف بلي راهي تلصق لي نستعين بلا فارين ومن بعد ننفضها، كاش مشكل. بون انا نوري لكم غير ان تور ومن بعد نتوما كملوا باسكو نديرو 4 تور. لا فارين بيان سور. فوالا نديرو ان ريكتانغولير او ديبي. فوالا مستطيل هاوليك. اشاك فوا نكبرو من لي دو كوتي. فوالا دوك واش ندير؟ ناخد الزبده ديالي ولا المارغرين، ناخد 250. لازم فريمون لا موتي. فوالا تري بيان هايليك. واش ندير؟ نحكم لاغاب. كاين بليزيور ميثود. نحكم لاغاب تاعي ونربيها فوق لاباط. لازم ما نلحقش لي بوردور. لو تور تاع لاباط ما نقيسوش ونربي. بسم الله. يعني هاد لاباط هادي مجربه وناجحه 100%. برك تخلوها شاك فوا لاباط تريح، باسكو قد ما ريحت قد ما تساعدكم في الخدمه. اشاك فوا نعاود لكم الميثود تاع لاباط فويتي، يا بليزيور.
هذيك لا ديستانس اللي نخلوها ما نديروش فيها لا مارغارين، هذيك باش نسوديو لا بات ما تخرج لناش الزبده. تبعوا برك الخطوات تخرج لكم ما شاء الله. نعطيكم ان كونساي تاني في الطياب تاع لا بات فيتي سورتو ميلفوي. حنايا اون جينيرال ما عندناش لو فور فونتيلي، ماشي كيما لي بولونجي. صافي كي نكونوا نتقبوها ما نتقبوهاش بزاف، وهما يتقبوها بزاف باسكو لو فور تاعهم il est بروفيسيونيل. واللي عندها فور فونتيلي يا با دو بروبليم. فوالا درت كاع لا مارغارين تاعي هكذا. نمسح يدي لايمها كامل ما نخليهاش تلحق فريمون لي بوردور باسكو من بعد تخرج لي. فوالا هكذا تبعوا معايا الخطوات مليح مليح هكذا. واش ندير او ديبي؟ نرفد هادي نطلعها هكذا، نلحق لاباط تاعي وين ما لحقتش ونسودي لاباط ديالي. راكو تشوفوا كيفاش راني ندير. ها جو سود باش ما تخرجليش، ومن بعد نجيب هادي نزيد نلحقها حتى لهنا هكذا ونسودي لاباط ديالي. ها جيسبر راكو تفهموا شاني نقول لكم. فوالا واش ندير شويه فارينه توجور باش ما تلصقليش. دنيها لكم هكذا. كاسكو جو في جو برون سا الحلال ونخبط هكذا. راكو تشوفوا هادي باش نمشي لا مارغارين تاعي. منا هكذا جي سودي تخرجليش. فوالا نعاود نقلبها. واش ندير؟ شوفوا معايا. فوالا ندير شويه فارينه ندير هكذا من الوسط للفوق. جيسبر او يبان لكم. ومن الوسط للتحت. انا لو بلان دو طرافاي تاعي شويه صغير مي اون فا essayer de travailler sur. فوالا هكذا نعاود نطوي هذا هكذا. وكي يكون لو بلان دو طرافاي كبير تخدمي على فوا. ها فوالا ومن بعد نعرضها شويه لا فارين. جوبلي با نسحق لا فارين توجور هي اللي تعاوني. نحل شويه بالعرض هكذا. من بعد هكذا نزيد هاد الجهه لازم نلحقها للاول كيف كيف هكذا. نزيد هادي شتو كي يكون ما كاش لي تاع نخدموش على فوا نخدمو بالجهه مي بون معليش هكذا. on va essayer de faire le mieux هكذا. نزيدو هادي نلحقوها كيما هادي ميم لارجور. فوالا هكذا. ومن بعد واش نديرو دوك؟ نبداو نديرو لي طور. هاي ديك لاباط ديالي هايديك جو سو بودر دو فارين. فوالا واش ندير دوكا؟ ندير دوبل تور. ندير هادي هكذا بيان سور نلحق حتى للطرف. ندير دو فاصون نلحق لاباط تاعي للطرف هكذا.
جو سود كمسا، ونزيد هذه نجيبها هكذا. لازم دايما هاد الجهه تاع الغليق باش ما تغلطوش. هادي راكو تشوفوا هاد لوفرتور والطويان يجينا من لا دغوات دايما. بسم الله. فوالا هكذا نسقم لاباط ديالي، لازم تلحق لي كاع سوا هكذا، سواء من ولا من. فوالا توجور افيك سا، ونهبط ونطلع ونهبط ونطلع ونهبط. فوالا على بالكم كل ما تبداو ديروا ان تور تبدا لاباط تقسح. فوالا هكذا نساويها في لا لارجور بيان سور. انايا الغليق تاعي هاوليك ان بو دو فارين توجور. فوالا واش ندير؟ نزيد هادي نديها للوسط هكذا، وهادي نجيبها هك، هادي يقولوا لها دوبل تور. فوالا هكذا، ومن بعد نطويها هكذا، يعني بديت الفويتاج تاعي. فوالا qu'est-ce que je fais ça. نقلب جو في سا هكذا، ومن بعد ندير هكذا وندير هكذا. انا باسكو راني نخدم هكذا لو بلان دو طرافاي تاعي صغير، مي سينو هادي دائما تجي سور لا دغوات باش نطوي. نحلها شويه ومن بعد نبدا الطويان هكذا لا لارجور. هاني في الدوزيام تور راح نديره، وباش ما تنساوش ديروا هكذا. فوالا باسكو تبدا شويه تيبس. فوالا نعاود نردها هكذا باش ندير الطول. نولي لهادي دوزيام مواتيي نطلع هكذا. نولو لوفرتور تاع الاخرى هاي ليك منا. فوالا هاي ليك. الوغ كيس كون في، نعرضوها شويه بيان سور. اي لا فارين اون نوبلي با لا فارين. انا ندير لو دوزيام تور معكم ونكمل لي دو تور الاخرين باش ما تجينيش لا فيديو طويله. فوالا نعرض شويه. شوفوا لو بلان دو طرافاي تاعي شويه صغير، جاريف با طرافايي لا بات على فوا هكذا. نولي للفتحه تاعي هاي منا سور لا دغوات. الوغ سكو جو في فير نطوي هكذا ونزيد نطوي هكا. هذا الدوزيام تور درته. شوفوا نلاقيهم هكا، لازم يجوني سوا باش تخرج لي شابه بيان ريكتانغولير، ونزيد نعاود نطوي. هاي ليك لوفرتور منا. Et je refais la même chose. Fariner. نخبط بالجعاد تاعي خمسة، ومن بعد من الوسط للتحت ومن الوسط للفوق. تحبوا هذه دوزيام تور، تحبوا في شاك تور تحطوها تريح في الريفريجيراتور، يا با دو بروبليم سي vous avez beaucoup de temps.
فوالا انا نكمل لي دو طور الاخرين ونعاود نولي لكم. فوالا انا درت لي 4 طور ديالي، دوك نخليها لازم سو ريبوز باش نقدر نخدم بها. ندير لها بابي فيلم فوالا هكذا، هوب نخليها تريح واحد الساعه. انا نديرها اوفري ومن بعد نتلاقاو بوغ لو فاسوناج دو لا بات. اتو فيتي تاعي بعد ما ريحت ابوبري 1 اور. هاي ليك دوك نبدا نحلها فوالا باش نبدا الطياب تاعها. انا قلت لكم راح نديرو لي ميلفاي، لازم نطيب 3 بات تاع الميلفاي. نحيدها لو بابيي هكا، توجور لا فارين تستعينوا بها. هكذا نحلها. بيان سور جبت انا هاد لو بلاطو، جيسبر راهو يبان لكم. هاوليك نطيب من هاد الجهه، ندير هاد لا ديمونسيون اون 3 فوا، نطيبها بوندون من 20 حتى ل 30 مينوت. لازم ما نطيبهاش عاليه بزاف، ابوبري 1 سنتيمتر كي طيب. على هاد الجهه le temps de cuisson قلت لكم c'est de 20 à 30 minutes et la température c'est 180 pas plus. هكذا انا نبدا نحل العجينه ديالي كيما قلت لكم هكذا. هي ارتاحت صافا فوالا. فوالا نزيد هكذا اشاك فوا ندور هكذا وهكذا باش نقدر نخدمها. فوالا بسم الله. لا فارين توجور نحس باللي تلصق لي، استعين بلا تعاون. فوالا لازم نديرها فريمون رقيقه، نخرج منها 3 بات باسكو ندير اون بات ومن بعد ندير لا كريم ونزيد اون بات ونزيد ندير لا كريم وندير لا بات وندير فوقها لو فوندون. هذا ما قلت لكمش عليه، مازال ما لحقناش للتزيين باش نقول لكم واش نسحقوا للتزيين. نسحقوا لو فوندون une boîte de fondant ونسحقوا شوكولا à glacer bien sûr باش نديروا هذوك الخطوط تاع الملفاي. فوالا انا نكمل نحلها تري بيان. كي نلحق نطيبها فوق سنيوه نعاود نولي لكم. هاي ليك لاباط تاعي بعد ما حليتها. بون انا طويتها بجه باسكو ما عنديش بوكو ديسباس. هاي ليك السنيوه ديالي. واش ندير؟ نحكم الغولو هكذا، نديرها هكذا فوق الغولو باش ما تتقطعليش. هي ما تتقطعش على كل حال. هكذايا نحط السنيوه ديالي هكذا ونرفدها ونعاود نحطها هكذا من الفوق. فوالا ندنيها بيان سور هكذا. بسم الله. انا نطيبها بالقفا تاع البلاطو باش ما نبقاش نضارب معاها. ومن بعد نتقبها هكذايا هاكو تشوفوا. هاي ليك ها نتقبها باش ما تنفخليش. ولا شتها تنفخت لي وهي في الفوق في لان كاردور الاولين نرفد نوتر بلاطو لا بلاتي ما تخافوهاش يعني. وهاكو تشوفوا. هاي ليك درتها على القفا تاع السنيوه باش نلحيها فاسيلمون.
نجيب ان كوتو ونحي زياده. فوالا هكذا. فوالا هاي ليك. هاكو تشوفوا سكو جو في. راني نحي الزايد، وهاد الزايد ما نرميهش. je peux faire avec beaucoup de choses. فوالا. وشنو ما نعجنوش، نطمو برك. هاي لا بات كيما قلت لكم انا هاني طيبت ديجا زوج ومازالت لي وحده لا تروازيام. وليت لا كريم باتيسير تاعي بدلت لها اللين باسكو ديا ندير لها لي 100 غرام الاخرين تاع المارغرين ونواسيها بالباتور. ندير بتي بتي ونخلط هكذا. نوجدها بلا ما ننسى نوري لكم لو فوندون. هاي لا بواط ديالو هاوليك شريت انا هاد لو فوندون هذا. هاني درتو بماعي باش يدوبلي. ووجدت ثاني شوكولا غلاسي بور لا فوندر اوسي. هاي ليك هاني وجدتها باش ندوبها باش ندير لو فاسوناج تاع الملفاي تاعي معكم. انا نبدا ندير بالباتور تي بتي ومن بعد نولي معكم. فوالا هاي ليك لا بروميير كوش تاعنا. نبدا باش تبان لكم. هاي ليك لا كريم تاعي بعد ما زدت لها ديك 100 غرام دو بور. شوف كيف ولات خفيفه شابه ليس. نبدا ندير لو فاسوناج. لو فوندون تاعي راهو يوجد، ولا تروازيام كوش راهي طيب تاني. فوالا نقسم لا كريم باتيسير اون دو. Bon, je suis un peu gênée. Je travaille. Bismillah. Je suis bien. Voilà. Voilà. Très bien. نزيد نرفد لا دوزيام كوش. هاي ليك نحطها هكذا. لازم نجيبها سوا سونطريها. نزيد ندير من دوزيام كوش دو كريم. نشوف الاخرى تاعي لا طابت تري بيان طابت. هاي ليك لا تروازيام خليها تبرد لو طون اللي راني نخدم. تري بيان هكذا. نزيد اون دوزيام كوش. بسم الله. راكو تشوفوا لي ريكتانغولير اللي درتهم تاع لا بات فيتي درتهم سوا كي قلبت سنيوه هكذا ما يكونوش عندنا لي شوت باسكو جينيرالمون لازم نساويو لا بات
باش نبداو نقسمو. انا نشوف ما عنديش لي شوت. هاني نرفد بتي ا بتي ونخدم. جيسبر تبعوا كاع الخطوات. هي فيها دو زيتاب. لا بروميير ديري لا بات فيتي، تقدري توجديها قبل ما ديسيدي ديري الملفاي. اي واجده نهار تحبي ديري لا ملفاي تاعك تخرجيها وطيبي واش حبيتي. اي فوالا ما يتعبكش. C'est vrai qu'il y a beaucoup d'étapes et tout, mais سهلة. Et ça mérite, elle mérite quand même. Recette pareille, elle mérite. Voilà. J'espère درتهم كامل كيف كيف. ولا كريم تاعي ما جاتنيش حلوه بزاف باسكو خليت حق لو فوندون حلو وخليت حق الشوكولا هذيك حلوه صافي. ماشي حتى الواحد ما يقدرش ياكل لو غاتو اللي يديرو. فوالا تري بيان. شوفوا الفوندون تاعنا لا داب. فوالا هاولتو هاوليك نديروه سور لا 3e كوش. هاوليك زيديتو بشويه. دوكا لا 3e كوش هايلي ما نديروهاش هكذا، نقلبوها هكذا ونغلفو بها. قبل ما نغلفو بها اون ابي. سمعتو كيفاش راهي تقلقش؟ فوالا لازم نحبطوها هكذا هكذا. نابيو بلو بلاطو هذا اللي خرجناه من الفوق منها. فوالا هكذا نشدو هكذا اي اون ابي ان بو. نخليوها هكذا باش يلصقوا طبقات كامل. انا ندخلها اوفخي هكذا. نحيت الزيت تاع اي فوالا. دوك ندخلها اوفخي لو طون لي دوبلي الفوندون. نعاود نولي معاكم تكون برد. هنا لحقنا لديرنيير فينيسيون. حكمنا الفوندون تاعنا هكذا نفرغوه نيطاليوه كاع لا سيرفاس تاع الخبزه تاعنا تاع الملفاي. نلحقوه كاع الطراف. ما نديروش طبقه خشينه باسكو من بعد يقهم. اون في فيت باسكو ينشف بالخف. فوالا جيسبر تعاودوا لا روسيت هذه. الي فاسيل ا رياليزي. لا ما حبيتوش ديريوها الا فوا سي با ان بروبليم. لا شفتوها
طويله واعره، وجدوا لا بات فويتي، وجدوا لا كريم، ومن بعد فاصونيوها. فوالا راكم تشوفوا لو فوندون ينشف ليه وما يستلو حتى اضافه. ذوبتو ودرتو. نحكم الشيكولا ديالي بيان سور، نحي لو بو هكذا وندير بسم الله. فوالا فوالا نديرو لو va et vient. نكملها انا كامل باسكو لو شوكولا كو دي بونور. ان شاء الله تجربوه وتعطوني رايكم فيه. فيت موا لايك، ابونيو ما شين، دائما نديرو جديد من دو تو هكذا. ناخذ ان كوردون باش نوري لكم لا ميثود هذه. شوفوا نحكم لو كوردون اي جو في هاد لو جيست هذا، نهبط هوب نعاود نطلع، نهبط نعاود نطلع ونهبط ونعاود نطلع ونهبط. وهاوليك ميلفاي تاعنا الي بخي بصحتنا وبصحتكم معايا. ان شاء الله تجربوه وتعطوني رايكم فيه. فيت موا لايك على غوسيت بروشين ان شاء الله. دوك انا لازم نخليه يحكم روحو شويه باش نقسمو ومن بعد نوريه لكم في صحن التقديم. الى الملتقى. الشاي تاعي واجد، هاني قطعته خرج لي يعني حبات ما شاء الله. شوفوهم هامليك خرجوا لي 2 4 6 فوا 6 فوا 3 18 حبه ما شاء الله في رمش تاعي نحضروا. هاليك هاني قطعت لكم والله العظيم ما شاني نشكر فيه وانما خرج ما شاء الله، غير ما شاء الله ما شاء الله. ان شاء الله تجربوه وتعطوني رايكم فيه وديروا لي لايك. على بروشين.